اسمع نقولك، اذا الميمة راضية عليك وفرحانه بيك ما تشيل هم واضرب الدنيا برجليك. كي يهرب المال من جيبك يهرب معاه من كان داير روحو حبيبك، والرجل خفيفة تستاهل تكتيفه. اذا تبعوك الناس بعينيهم غير اسمح في حاجتك وبعد عليهم. ناس جابت للدار عروس وناس جابت للدار جاسوس. جاري يا جاري اعطيته الصباح اخباري، لقيته العشية فرقها على الذراري. اللي فينا يكفينا وحتى حد ما راه يصرف علينا. اللي يحبنا نديروه في عينينا واللي يكرهنا يروح يبعد ويخطينا. واش قيمة النحل بالعسل واش قيمة القلب إذا كان كحل. الضحكة في الوجه تخدع القلوب والهدرة في الظهر تنقص الذنوب. نوصيك يا زارع الشيح والشيح فيه مرارة، اللي تظن فيه الخير منه تجيك ضرارة. ونوصيك يا زارع القمح والقمح كثر ونفاعو، الدم ما ينفع الدم ويا ويل اللي خانو ذراعو. ما لا نوصيك اتكل على ربي، الرزق ما تعرفوا وين مخبي.